هذا تالف. هذا مو تالف، هذا مال ذبح، هذا انا دا اشفيه. باوع له، باوع له. هذا دجاج، دجاج مال حي. خال العزيز، شو اسمك؟ انت مو اختصاصك ها؟ هذا ولو قاطع. هذا ازرق مبين. عمي العزيز، هذا مال ذبح مال اليوم، هذا الدجاج، هذا الفحم مالته. خالي. هذا شوف. عم العزيز. انت شنو اختصاصك؟ مو لحم؟ اي نعم. ايش جابك على الدجاج؟ احنا نشفيه نبيعه هنا. شو اسمك عم؟ انت من تقول لي ذبح، هو جزء خنقتها وفطستها جبتها، هو كله ذبح. لا بس من والله. يصير تاخير ويتلف اللحم. مال اليوم هذا، حتى ما تالف. عمي مبيض هذا. هذا مو بايت اصلا، مال اليوم بعده. هذا باوع. والله بعد. ماخذ بكتيريا، هذا ماخذ بكتيريا. هذا بعده مال اليوم، ها شوف. متغير لونه حجي. هاي الفخذ مالته. عم العزيز، عم العزيز. طلع بطاقه. خلي هاي القطعه على هنا. راس عمي. احكي لي على هذا. نعم. واحكي لي على هذا اللحم المحمر. هذا واحكي لي هذا وذيك شنو مصدره؟ الاليس. هذا شنو مصدره؟ هذا الهندي. وين الكرتون مالته؟ تعال وياي. نعم. حط الدجاج وخذ نماذج الفحص. هذا متغير لونه، ما يتلف فورا. يتلف يتلف. هذا لانه بالمجمد. يتلف. هذا مو هذا صحيح. متغير لونه. هذا يتلف. لانه بالمجمد. يتلف. علاوي، استاذ علي. العزيز، هذا المحل يعزل، هذا المحل يعزل، هذا اضبط اللحم وياك بالرقابه الصحيه وينضبط، ووجه الطوارئ ما يعزل اذا ما يجيب لنا كتاب الاقتصاديه.